السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو تصحيح ديال ليكزامان ديال لوندوكرينولوجي جينيرال اللي درتو اليوم ديال لا سيكسيون نورمال 2018. بيان سور هذا الامتحان غندير تصحيح ديالو بالمعلومات اللي عندنا والمعلومات اللي في الكور، ولكن تيبقى دائما التقدير للاستاذ. يعني عمرنا ما غنطلعوا للنيفو ديال الاساتذه، حنا مجتهدين فقط، وغنحاولوا نقولوا المعلومات اللي كاينه واللي فهمناها واللي لوجيك دائما. دونك كيف ما كنشوفوا هاد ليكزامان ماشي سهل، يعني خصك تكون متمكن باش تجاوب على ليكزامان، خصك تكون عارف بزاف ديال المعلومات، بزاف ديال لي غلوند، بزاف ديال لي زورمون اكسيتيرا. واللي خلاه انه يكون اكثر دقه هو ان الاستاذ ما عطاكمش هاد لي بارامتر، خلاكم نتوما تجيبوا هاد لي بارامتر. دونك بيان سور اي هرمون دابا كنهضر مستقبلا ولا اللي نجح مزيان، اللي خلاها، اللي ناوي يخليها الراتراباج، هذا فوق هذا التصحيح فرصه باش يتدارك في الامتحان المقبل. دونك اي هرمون خصك تعرف لوريجين ديالو، شكون اللي عطاه، اش من كلوند، خصك تعرف لا ناتور، تعرف لا سوليبيليتي فين تيدوب، الذوبانيه ديالو، لو مود دو سيركولاسيون كيفاش دايره، لاكسيون ديالو، لي ريسبتور المستقبلات ديال هاد الهرمون، لو مود دي ديغراداسيون ديالو، لا ستيمولاسيون ديالو، لو مود داكسيون اي لي غروند ايتاب ديال لا بيوسينتيز. بيان سور انا غنشرح غير كل بارامتر شنو مطلوب منا، ونشرح المفهوم ديال كل بارامتر فقط. دونك لوريجين كيطلب منك منين جانا لوغمون، اش من غلوند عطاتها لينا. مثلا الجليكاغون كتعطيها ليا البنكرياس، وبالضبط لي زيلو دو لونغيرهان. ضروري دير لي زيلو دو لونغيرهان حيت هي لا بارتي اندوكرينيان ديال البنكرياس. لي زورمون تيرويديان كنعرفوا بلي كيعطيهم ليا لا غلوند تيرويديان، ولكن ماشي اي بارتي، سولمون لي سيلول فوليكولار. دونك ضروري دير سيلول فوليكولار، حيت كاينين دوطخ سيلول اللي كيعطيو الكالسيتونين، والكالسيتونين ما عنده حتى علاقه افيك لو بوت ديال الامتحان. بيان سور لو بوت ديال الامتحان كيف ما شفتوا السؤال قال لكم الاستاذ عطيوني لي زورمون ايبرغليسيميونت. يعني شنو هي ايبرغليسيميونت؟ يعني اللي كيطلعوا السكر في الدم. وعندنا الجليكاغون، لي زورمون تيرويديان بالضبط تي 3 و تي 4، لو كورتيزول، لادرينالين، والجروث هرمون ولا لو دو لا كرواسونس. لي زورمون تيرويديان قلت لكم كتعطيها لي لا غلاند تيرويديان بالضبط لي سيلول فوليكولار. لو كورتيزول لا غلاند سورينال، وبالضبط كورتيكو سورينال، وبالضبط لا زون فاسيكولي. خصك تكون متعمق. لادرينالين كتعطيها ليا لا غلاند سورينال، وبالضبط لا زون ميدولو سورينال. لي زورمون دو لا كرواسونس كتعطيها ليا لا غلاند ايبوفيزار، لادينو ايبوفيز اللي كاين في لوب انتيريور، وبالضبط لي سيلول سوماتوتروب. حيت لا غلاند تيرويدي عفوا ايبوفيزار فيها بزاف ديال لي زورمون اللي كيعطيهم ليا بزاف ديال لي تيب دو سيلول. خصك ضروري تقول لو تيب دو سيلول. دونك لا ناتور اسكو بيبتيديك ولا مونو اميني ولا ستيرويد. شنو هي ستيرويد؟ هي ليبيديك. كاين بيبتيديك، مونو اميني ولا ليبيديك. لا سوليبيليتي لي زورمون بيبتيديك تيكونوا هيدروسوليبل، لي زورمون تيرويديان تيكونوا هيدروسوليبل، كورتيزول تيكون ليبوسوليبل. علاش؟ حيت لور ناتور ستيرويد، لور ناتور ستيرويد ليبيديك. دونك لا سوليبيليتي تتكون دون لو ميليو ليبيديك. لا سيركولاسيون، شنو هي لا سيركولاسيون؟ هي داك الهرمون ملي كيتلاح في الدم واش كيمشي فيغ لا سيلول سيبل، يعني هذيك لا سيلول اللي غيدير فيها ليفي، واش كيمشي بوحدو ولا كيحميوه لي بروتين بلازماتيك، اولا كيحميوه لي بروتين بلازماتيك. حنا عندنا دو تيب ديال لي زورمون، اللي تيكونوا لي فقط لي زورمون ستيرويد ولي زورمون تيرويديان تي 3 و تي 4. هادو الوحيدين اللي تيكونوا لاصقين مع لي بروتين بلازماتيك باش يحميوهم كونتر لا ديغراداسيون. اما بيبتيديك اولا مونو اميني اولا بولي بيبتيديك تيكونوا ليبر، ما عندهمش مشكل. دابا وصلنا لاكسيون. لاكسيون ديال لي زورمون كيفاش داير؟ واش غابيد
يعني واش ان فوا تلوحو في الدم دغيا غيمشي ويدير لك لاكسيون او لا لونت. حنا عندنا دو تيب ديال لي زورمون لي لاكسيون ديالهم تيكونوا لونت. الا شديتي هاد دو تيب ديال لي زورمون لي زوطخ كلهم تيكون عندهم اكسيون رابيد. لي زورمون ستيرويد بحال الكورتيزول عنده ان اكسيون لونت، ولي زورمون تيرويديان تي 3 و تي 4 عندهم عندهم اكسيون لونت، لي زوطخ اكسيون رابيد. لي ريسبتور، دابا لي ريسبتور ديال هاد لي زورمون كاينين دو تيب دو ريسبتور. كاينين ان تيب دو ريسبتور اللي تيكون مثلا رسم لا سيلول هنا، تيكونوا لي ريسبتور على ممبران، تيكونوا لاصقين في لا ممبران وغيجي الهرمون ويدير لي في، اولا تيكونوا ريسبتور لداخل ديال لا سيلول وكيدخل الهرمون. دونك هاد لي ريسبتور اللي تيكونوا لداخل كيدخل ليهم الهرمون. لي زورمون اللي كيدخلوا ما غيكونوا الا دو ناتور ستيرويد ولا تي 3 و تي 4، الا دو ناتور ستيرويد ولا تي 3 و تي 4. علاش تي 3 و تي 4؟ حيت كيقدروا يدخلوا à l'intérieur de la cellule على ستيرويد حيت دو ناتور ليبيديك ولا ممبران دو ناتور ليبيديك، دونك يقدروا يدخلوا vers l'intérieur de la cellule ويلقاو لا الريسبتور ديالهم à l'intérieur. داكشي علاش كما كتشوفوا هنا تي 3 و تي 4 دي ريسبتور كاين à l'intérieur de la cellule، وبالنسبه للكورتيزول حتى لو ريسبتور ديالو à l'intérieur du cellule. لي زوطخ هرمون اللي كيجيونا vers هنا vers هاد لو الريسبتور اللي تيكون في لا ممبران ما تيقدروش يدخلوا على الانتيريور، دونك خص ضروري يكون ان ريسبتور على الاكستيريور. دونك داكشي علاش لي زورمون مثلا بحال الجلوكاغون كيلقى عندنا ان ريسبتور ترانس ممبرانير، يعني تيكون على الانتيريور دو لا ممبران. مثلا الادرينالين حتى هو لو زورمون دو لا كرواسونس. دونك شكون اللي خلى يكونوا لي ريسبتور برا ولا لداخل؟ هما لا ناتور ديال لي زورمون، واش كيقدروا يدخلوا على الانتيريور ولا ما كيقدروش يدخلوا. لا ديغراداسيون، لا ديغراداسيون فايت هضرت فيها في واحد الفيديو قبل من هذا الفيديو، درت لا ديغراداسيون. دونك اللي شافها ما كنظنش واش غيلقى مشكل في هاد لا ريبونس. كاين ديغراداسيون رابيد اللي كتكون عند لي زورمون دو ناتور بيبتيديك ايمونو اميني، وكاين ديغراداسيون لونت اللي كتكون عند لي زورمون ستيرويد. دونك ديغراداسيون رابيد ديغراداسيون لونت. انا قلت قبل في الفيديو اللي فات قلت علاش. لا ستيمولاسيون، دابا هاد لي زورمون غليكاغون تي 3 تي 4 كورتيزول ادرينالين هرمون دو لا كرواسونس كيفاش كيجيونا؟ يعني شكون اللي خلاهم يتلاحوا في الدم؟ شكون اللي ستيمولاهم؟ بالنسبه لا ستيمولاسيون عندنا 3 تيب دو ستيمولاسيون. كاينه ستيمولاسيون هرمونال، يعني باش اللوح هرمون كيستيموليه هرمون واحد اخر، اولا ايمورال وبالضبط ميتابوليك، يعني باش اللوح هرمون خاصني واحد لا كونسونطراسيون ديال اون سبستانس في الدم هي اللي كتقول لي اللوحو ولا ما اللوحوش. وكاينه ستيمولاسيون نيرفو، يعني ان ميساج نيرفو ان بوتونسيال داكسيون ان نوروترانسميتور هو اللي كيخلي ان الهرمون ديالي يتلاح في الدم. بالنسبه للغليكاغون راه ايمورال ميتابوليك، يعني ستيمولاسيون ميتابوليك، يعني السكر في الدم هو اللي كيخلي لا كونسونطراسيون ديال السكر في الدم هي اللي كتخلي الغليكاغون يتلاح ولا ما يتلاحش. بالنسبه للتي 3 و تي 4 هرمونال، الهرمون تيجينا من ليبوفيز تي سي اش الى عقلتو. بالنسبه للكورتيزول، الكورتيزول حتى هو هرمونال، كاين واحد الهرمون كيجينا حتى هو من ليبوفيز وكيعطي لا ليبراسيون ديال الكورتيزول. الادرينالين نيرفو، كاين واحد الميساج نيرفو كيجينا فيغ لا ميديلوستيرينال باش يتلاح لينا الادرينالين. بالنسبه لي زورمون دو لا كرواسونس هرمونال كيجينا الهرمون من ليبوفيز باش يستيمولي لي سيلول سوماتوتروب ويعطيونا الهرمون دو لا كرواسونس. لو مود داكسيون هنا تيبقى اختلاف، واش غديفلوبي لي فورمول على حسب المساحه اللي عطاكم ديال الجدول. انا ما عرفش المساحات، ما طليتش على الورقه كما هي، غير عطاوني الطلبه لي زانفورماسيون باش قلت باش ندير التصحيح. دابا هاد لو مود داكسيون مديفلوبي، فهمتوا؟ يعني خص واحد المساحه كبيره باش تقولوا. انا ارتئيت انني نقول هاد الشيء
واللي فاهم كتر من هذا الشيء يقولوا، يعني اللي فاهم لي مود داكسيون واكلهم وفاهمهم مزيان لا حبذا انه يقولهم صافي. دونك المود داكسيون سوا هاد l'hormone غادي لا بروميير يعني لا بروميير انتراكسيون غتكون au niveau de la membrane سوا غيدخل à l'intérieur de la cellule cible. كيف ما قلنا قبيله تي 3 و تي 4 لي زورمون ستيرويد كيدخلوا à l'intérieur de la cellule cible باش يعطيو اكسيون، alors que هاد لي زورمون كيبداو العمليه ديال لاكسيون ديالهم au niveau de la membrane، حيت قلنا كيف ما عقلتو لي ريسبتور تيكونوا ترانس ممبراني. واللي فاهم مود داكسيون ومديفلوبيها وفاهمها مزيان لا حبذا وانه يقولها. دابا غادي ندوزو لي غروند ايتاب دو لا بيوسينثيز. لي غروند ايتاب دو لا بيوسينثيز عندنا لي زورمون بيبتيديك. بزاف عندنا لا بيوسينثيز كتكون ديفيرونت اون فونكسيون دو لا ناتور دي زورمون. غنبداو بلي زورمون بيبتيديك يعني دو ناتور بيبتيديك، وبالضبط l'hormone de la croissance et le glucagon هما اللي de nature peptidique. Les hormones peptidiques sont synthétisées à partir d'acides aminés. Bien sûr, les acides aminés هما اللي يعطيونا لي بيبتيد. شكون اللي خلى ان هاد لي زاسيد اميني يجيو ان ارين ميساجي؟ هاد لارين ميساجي حتى هو كيجي من واحد لا ماتريس ديال لا دي ان. غتشوفوا هادشي ديفلوبي العام الجاي. او سان بيان سور هادشي تيكون في لو نوايو سيلولار. هادشي راه درنا حتى في S1 بيولوجي انيمال. لي بريسيرسور دي زورمون بيبتيديك يعني لي بري برو هرمون، اول حاجه كتعطى ليا هي البري برو هرمون sont alors traités en divers étapes typiquement dans le réticulum endoplasmique, y a compris l'élimination de la séquence de signal N terminal et parfois la glycosylation résultant en pro-hormone. Simple. كتكون عندك لا دي ان او نيفو دي نوايو، تتعطى ليا لارين ميساجي، لا هاهما كتكون عندك واحد لا سيكونس ديال لا دي ان كيتعطى لك لارين ميساجي، هادشي تيكون في لو نوايو. لارين ميساجي تيخرج فيه لو ريتيكولوم اندوبلاسميك غرانيلو كيعطيك لو بري برو هرمون، و لي بري برو هرمون حتى هو au sein de ce réticulum endoplasmique granuleux plus l'appareil de Golgi qui attaque le pro-hormone puis hormone اللي كيكون actif. donc هذه هي العمليه ديال لا بيوسينثيز ديال لي زورمون بيبتيديك. لي زورمون بيبتيديك بالنسبه للادرينالين، l'adrénaline c'est un hormone monoaminé كنسميهم كاتيكولامين كي ديريف دو لا تيروزين. دونك كيف ما كتشوفوا راه هادشي كاين في او نيفو دان طابلو اللي كيعطينا لادرينالين. لا بروميير ايتاب هي ليدروكسيلاسيون دو لا تيروزين باش تعطي لنا لو دوبا. ابري لو دوبا ديكاربوكسيلي اون دوبامين اي ابري لو دوبامين يدروكسيلي اون نورادرينالين او اسونتور هاد لا نورادرينالين يعطينا لادرينالين. بالنسبه لي زورمون تيرويديا راني شرحتهم في واحد الفيديو سابق. بالنسبه للكورتيزول كيتعطى ليا توت لي زورمون ستيرويد كيجيونا من واحد لو بريسيرسور اللي هو الكوليسترول، كيجيونا من الكوليسترول. دونك بالنسبه للكورتيزول كتكون عندنا اون كونفيرسيون بار انزيم دو كليفاج ميتوكوندريال دو كوليسترول. المهم هاد لي طاب هاهما هنا قراوهم. اللي غنقول لكم هو الا ما فهمتيش هاد لي زيتاب خصك تقول ليه فقط اشنو هما لي زونزيم، اشنو هما العمليات اللي كيطراو او نيفو دو لا ميتوكوندري، وشنو هما العمليات اللي كيطراو او نيفو دو لا ريتيكولوم اندوبلاسميك ليس. ما تقولش ليه غرانيلو، قول ليه ليس. هادشي اللي خصك ترد ليه البال، وهادشي تيبقى غير فهمو شويه ديال الفيكساسيون. دونك هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا جاوبتوا بهاد الطريقه، وديما كنقول لكم التقدير تيبقى للاستاذ، وبون كوراج في الامتحانات المقبله، والله يسمعكم اخبار الخير بالنسبه للنتائج، وشكرا.